Hello hello يا حلوين، كيفنا؟ شو الاخبار؟ اليوم ما قدرت اصور لكم شي. It was a long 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 day، كتير كتير مش شوي. كان عندي تصوير حلقة لبرنامج رح ينعرض هلأ قريبا. طبعا هيدا بس hint عن ال look، ما قدرت اصوركم ال look كامل لانه كنا عم نركض كرمال التصوير وهيك، بس رح لكم قريبا شو هو البرنامج وعلى اي قناة وامتى رح ينعرض، very very soon. وبس هيك، فهذا سبب الغياب اليوم، ما في.